النظافة لا. يعني أحسب أكو ناس تدنق على مود تشيل هاي الأشياء، أكو ناس تنكسر ظهورها على مود هاي الأشياء. يا أخي حسبوا هاي الناس. بيئة نظيفة تعني مجتمع متحضر. لنرسم لنا مستقبلا أو خطوط بيئية نظيفة. المكان سر العنوان، تدع نظافتك عنوانك. فكر، لا تحقق العيش إلا في بيئة نظيفة، فلماذا تلوثها؟ موضوع النظافة مو فكرة مثالية تحتاج مجتمع كامل حتى يستوعبها. النظافة فكرة واقعية تحتاج أفراد واعيين، مجتمع نظيف من داخله، مجتمع ما متوارث هاي الضغوطات النفسية. يعني ايش تحتاج منك القضية حتى تتعبك؟ هي القضية سهلة، انت الاشياء اللي تستخدمها ممكن تاخذها بايدك بالمكان المخصص لها وترميها. ما تحتاج، اعتقد يعني بنظري ما تحتاج جهد قد ما تحتاج حياتك العادية. انت جاي تنفذ هواية اشياء ممكن نقول عنها تافهة وسخيفة بجهد، بس النظافة من توصل لك راح تتعبك.